أجل يا صاحبي، الله أكبر، وهذا دينه يعلو ويظهر. تعالى الله ينصر من تسامى ويخذل من تعاظم أو تجبر، يؤيد أهل طاعته جميعا، وبالتأييد هم أولى وأجدر. فقد نصر الأولى نصرا عزيزا، فحازوا الملك من كسرى وقيصر. وكم من معتد باغ تعالى، وأيقن أنه أقوى وأقدر، فكان مآله الخذلان حتما، وكان مصيره في الناس أبتر. أجل يا صاحبي، الله أكبر، نشيد لفظه عذب معطر، بكل الحب ردده بلال، فكان شذاه في الآفاق عنبر، وردده الجنود لدى الأعادي، فكان الفتح والنصر المؤزر. أجل يا صاحبي، الله أكبر، وليل الشرك قد ولى وأدبر. إذا عصفت رياح الدهر وانطفأت مصابيحي، وضجت بالأسى والضيق أصداء التباريح، قصدتك يا إلهي حيث تهفو للصفا روحي، لأطلق طاهر الدعوات في همس التسابيح. وإن طغت الهموم وثورة الأحزان في نفسي،